السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشوفوا الموديل الجديد الالجبر. وغنشوفوا اول شابتر في الالجبر هو ليسباس فيكتوريال. سي كوا ليسباس فيكتوريال؟ ليسباس فيكتوريال هو الفضاء المتجه. في الليست كنا كنشوفوا مثلا المتجهه في بحال هكا، كنا كنديرو فوق واحد فلاش. هنا في ليكونومي، في الموديل هذا غنقولوا اي متجهه، في متجهه، في متجهه. داكوغ. نبداو بأول حاجة، نشوفو الديفينيسيون ديال ليسباس فيكتوريال. سوا او بلس بوان ان انسومبل نوفي، هو سوا واحد المجموعة غير فارغة. دو لا لوا كومبوزيسيون انترن نوتي بلس، هاد بلس هادي كنسميها لوا انترن. باغ اكزومبل U V implique U plus V، هذا هو اللوا انترن، هذا هو اللوا انترن اللي كنوطيو بلس. اللوا اكسترن نوتي بوان، هاد البوان هادي لوا اكسترن. باغ اكزومبل هاد او فيكتور من الفضاء المتجه، وهاد لاندا هادي سكالير من كنسميوها سكالير من ابارتيان ار. لاندا فوا ار هي بوان. on dit que E est un espace vectoriel si seulement si les 8 conditions suivantes sont vérifiées. باش كنقولوا مثلا E ان اسباس فيكتوريال، خاص ضروري واحد 8 شروط نبينهم. هاد 8 شروط ها هما كتبهم باش نبقى نكتب لكم باش ميجيكمش الفيديو طويل. ها هما هادو. باغ اكزومبل U بلس V est égal V plus U. الشرط الاول هو مثلا متجهة U بلس متجهة V خاصها تساوي لينا V بلس U، نقلبوهم يبقاو هما pour tout U V appartient E. داكوغ. مثلا عندنا المتجهة U بلس متجهة U بلس V بلس دبل V est égal U plus V plus double V. Où U plus U V double V appartient à l'espace vectoriel. C'est quoi؟ أنا المتجهة U plus متجهة V plus متجهة double V واخا نقلبهم خاصهم يبقاو les mêmes. U troisième condition U plus هادي زيرو فيكتوريال. هاد زيرو هو المتجه المنعدمة. كنا في الليست كنديرو المتجه المنعدمة على الشكل هذا، على الشكل هذا. ها كنا كنديرو هاد الشكل هذا المتجه المنعدمة في الليست، حتى ديجا قرينا في الليست. هنا كنديروش متجهة، انما كنديرو زيرو فيكتوريال اتيكال زيرو بلس زيرو فيكتوريال بلس اي اتيكال اي. كاتريام كونديسيون اللي هو U plus l'opposé ديال U est égal moins le plus U est égal 0. l'opposé. lambda قلنا سكالير، lambda بيتا alpha etc. lambda facteur U plus V est égal lambda fois U plus lambda fois V. c'est-à-dire quoi؟ أنه مني كنشرو هنايا خاص يبقى النشر هو لاندا فوا بيتا، هاد بيتا هو سكالير وهاد لاندا تا هو سكالير. لاندا فوا بيتا فوا او، مني كنشرو هنا ب او كتبقى هي لاندا فوا بيتا فوا او هي لاندا بيتا او. ان فوا او متجه او اتيكال او. هادو هما الويت كونديسيون، هادو هما الويت كونديسيون. متفقين؟ غنشوف واحد ليكزومبل باش نقولوا واش هذا اسباس فيكتوريال ولا ماشي اسباس فيكتوريال. غير تشبعوا معايا وان شاء الله كلشي غيكون بسيط. داكو. مثلا R2 plus point est un espace vectoriel sur U sur R. R3 est un espace vectoriel. Rn est un espace vectoriel. كيفاش كنفرقو ما بين هادي كنقول R2 هادي R3 هادي Rn؟ مثلا المتجهة U ل XY هي R2 فيها لي كوردوني ديالها هي XY جوج، كنقولو R2. مثلا عندنا V XY Z R3 W XY Z V
N شحال عندنا من هنا 1 2 3 4 5 يعني R5 داكوغ. نكملوا على بركة الله. كيفاش غنبينو أن مثلا الجهة V1 0 appartient R2 باش R2 احتفاء 1 2 R2 غادي نبينوها مثلا راها اسباس فيكتوريال هي O U1 1 appartient R2. كيفاش نبينو أن لي دو هاد UV انت اسباس فيكتوريال؟ غنجيو نشوفو لي كونديسيون. بروميي كونديسيون هو هذا U plus V est égal V plus U واش تحقق لنا ولا لا؟ V plus U est égal 1 0 plus 1 1 هي 1 plus 1 0 plus 1 هي 2 1 U plus V U plus V est égal هي U هي 1 1 plus 1 0 هي 1 plus 1 2 1 plus 0 1 داكور. هاد لي كونديسيون هادو كاملين غيتحققوا. دابا نشوفو الكونديسيون الثاني. الكونديسيون الثاني اش كيقولك؟ كيقولك ان U plus V plus W واش غيتحقق. تروازيام كونديسيون غيتحقق ولكن كاتريام كونديسيون كاملين غيتحققوا. ولكن عندي لكم واحد الكادو اللي زوين بزاف باش نبين ان واحد المتجهه ولا واحد الحاجه انها اسباس فيكتوريال يمكن ليا نبينها غير سو اسباس فيكتوريال. باغ اكزومبل الا بغيت نبين ان هذا هاد او مثلا هاد او هذا اسباس فيكتوريال il faut montrer que هاد f اسباس فيكتوريال. الا بينت ان هاد f اسباس فيكتوريال كنقولوا f inclus de e f تملا e. الا بينت غير f انها اسباس فيكتوريال c'est-à-dire que e est un espace vectoriel. غنشوفو سي كوا سو اسباس فيكتوريال. غنشوفو الديفينيسيون ها وجدت لكم هو هذا كادو. حنا كنخدمو بالحاجه السهله والبسيطه. définition d'un espace d'un sous-espace vectoriel soit f une partie d'un espace vectoriel réel E. هي اللي قلت لكم هنا f غير بارتيه من espace vectoriel réel E. f est un sous-espace vectoriel de E c'est seulement C. عندنا 3 كونديسيون من 8. كانوا عندنا 8 كونديسيون اللي هما هادو. كانوا عندنا 8 كونديسيون. دابا نبين ان واحد الاسباس فيكتوريال خاصني ضروري نخدم بهاد 8 كونديسيون. دابا غنخدم عندنا بقاو عندنا من دوك 8 غنبين غير ب3 ان اف هاد السو اسباس فيكتوريال انه ماشي مجموعه فارغه كيلكو سوا مهما كان U V appartient F كيلكو سوا U V appartient F U plus V appartient F كيلكو سوا U appartient F et quel que soit lambda appartient R lambda fois U appartient R. d'accord. هادو هما لي 3 كونديسيون. دابا غنجي نشوف نخدم واحد ليكزامبل. شفتو كيما خدمنا هنايا كنا غنديرو الكونديسيون الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس نوصل للكونديسيون الثالث. دابا باش نبين ان قالك اكزامبل واحد اسباس فيكتوريال x y z appartient R3. علاش درنا R3؟ 1 2 3 R3 x plus 2y plus z est égal à 0 p x y z appartient R3 x plus 2y est égal à 3. قالك est-ce que A et P sont des espaces vectoriels. اش غنجيو غنديرو pour هكا غتكتبوا لي بروف pour montrer pour montrer que A est un espace vectoriel. Pour montrer que A est un espace vectoriel, elle doit montrer que A est un sous-espace vectoriel. إلا بغينا نبين أن A est un espace vectoriel
يمكن لي نبينها غير سو اسباس فيكتوريال مع 3 كونديسيون ونتهنى، منبقاش نبينها راها سو اسباس فيكتوريال. داكوغ، غنمشيو كيفاش نديرو نخدمو الكونديسيون. الكونديسيون الاول هو هاد هادي خاصها تكون ماشي تكونش مجموعة فارغة. هذا هو الشرط الاول. مني غنبغي نخدم غنحط هو الشرط الاول، خاصني نبين ان قلنا الشرط الاول هو اف متكونش مجموعة نون فيد، ستادير كو هاد رومبلاسي ب اف، نون فيد. غنشوفو كيفاش نبينو انها نون فيد. داكوغ، عندنا 0 R3، هاد 0 راه هي المتجهة المنعدمة اللي كنا كنشوف في الليسي بحال هكا. 0 متجهة منعدمة ابارتيان c'est-à-dire quoi 0 R3 appartient à هي 0 R3 هي 0 0 0. داكوغ، اشنو غنجي ندير؟ عندنا اون x بلس 2y بلس z est égal à 0. عندنا هاد الزيرو هذا غنجي نغوبلاسي x بزيرو هي 0، عندنا y غنجي نروبلاسيه هنا هي 2 فوا 0 زائد بلس 0 إتيكال 0. دونك الكونديسيون الاول تحقق، مكاينش مشكل. غنجي نشوف دوزيام كونديسيون هي كيلكو سوا u v appartient f u plus v appartient f. هنا غنجي ندير سوا u الكوردوني ديالو هي x y z، ماشي هاد x y z هنا، المهم x y z مجهولين اخرين، اي v x بريم y بريم z بريم لي هادي appartient à، هادي هي appartient à. داكوغ نشوف لي كوردوني ديالي هنايا، نخليهم حتى الورقة كملات. شوف جينا الورقة غنجي نخدم دابا. داكوغ، هنا غندير u بلس v خاصها تكون appartient à a. هذا هو الكونديسيون اللي عندنا هنايا، هذا هو الكونديسيون، هو هذا دوزيام كونديسيون. هو هذا هو الدوزيام كونديسيون، نجي نتحقق منه. هاد u شنو هي؟ هاد u هي x بلس غنعاود رومبلاسي هاد لي زيكس y z في هاد ليكواسيون هادي، هي x بلس 2 y بلس z تيكالا 0. هادي هي u، هادي هي v هي x بريم بلس y 2y بريم بلس z بريم تيكالا 0. c'est-à-dire u بلس v هي شناهي؟ هي تيكال هي x y z بلس x بريم y بريم z بريم. داكوغ، اللي هي x بلس x بريم y بلس y بريم z بلس z بريم تيكال هي x بلس x بريم. نرومبلاسي هاد x هادي نرومبلاسيهم في هاد لي زيكواسيون هادي، هي x بلس x بريم بلس 2 فاكتور y بلس y بريم بلس z بلس z بريم تيكالا 0. دابا شنو غنجي ندير؟ غندير لي بريم بحدهم ولي زيكس بحدهم، لي زيكس y بحدهم ولي بريم بحدهم. هي x بلس 2 فوا y هي 2y بلس z. لا سمحوا لي، ما غنديرش كتساوي 0، حيت مازلت ما عرفتش واش كتساوي 0 ولا لا. سمحوا لي، ما غنديرش كتساوي 0 بلس x بريم بطاط x بريم ها هي 2 فوا y بريم هي بلس 2 y بريم بلس z بريم. هادي اشنو كتساوي؟ هادي كتساوي 0، ها هي هادي كتساوي 0 وهادي كتساوي 0. دونك
هادي كتساوي 0 بلس هادي كتساوي 0 هي تيكال 0. دونك الكونديسيون ها هي تحققات، هاد الكونديسيون تحقق. مني رومبلاسيت هاد هاد او هاد او رومبلاسيت هاد او مع في عطاتنا كتساوي 0. دابا غادي نشوف troisième condition اللي هي كيلكو سوا U appartient F et U ou كيلكو lambda appartient R, lambda fois U est égal à appartient F. Soit troisième condition, soit lambda appartient R. D'accord? اسمحوا لي. Et U appartient à lambda U est égal lambda x y z est égal lambda x lambda y lambda z. نجي نرومبلاسي هادشي في ليكواسيون عندي هنا، هي لامدا x بلس دوس y بلس z كو تيكالا 0. ها علاش كتساوي 0؟ يعني تيكا هادي كتساوي 0، لامدا فوا 0 تيكالا 0. دونك الكونديسيون الثالث تحقق ليا. ملي ضربت لامدا هنايا بقات ليا الكونديسيون ما تغيرش. دونك غنقول ا إتان سو اسباس فيكتوريال إتان اسباس ا إتان اسباس فيكتوريال كار اسباس سو اسباس فيكتوريال. دابا غنجي نشوف واش هاد بي إتان سو اسباس فيكتوريال. غنجي نحقق الشرط الاول. هنايا باينه غير نشوف العين انها ماشي سو اسباس فيكتوريال. الا رومبلاسيت هنا بزيرو وهنا بزيرو باش نحقق الشرط الاول، الشرط هذا ونحققو هنا بزيرو وهنا بزيرو، غتولي هي 0 بلس 2 فوا 0 ايكالا 3. واش 0 بلس 0 ايكالا 3؟ دونك كونديسيون الاول ما تحققش ليا. دونك هادي راه ماشي سو اسباس فيكتوريال وماشي اسباس فيكتوريال. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا فيديو هادي، وان شاء الله موعدنا فيديوهات جايين ان شاء الله. وما تنساوش البارطاج، ابوني ولايك. الله يسر لكم.